السلام عليكم. اليوم مع وصفات مواليه جيتكم بهذه الوصفه يعني سهله. مدام الوليدات راهم في الدار نفرحوهم بحاجه ونلهوا رواحنا شويه. تقدري مام ولادك يقدروا يحضروها معاك في الدار. واش راح نحتاج هذه الوصفه؟ كما نشوفوا اقتصاديه، فيها 2 بيضات كاملين نقتصدوا شويه. عندنا 2 بيضات كاملين، كاس تاع السكر، نص كاس كاكاو بني. راح نحتاجوا مع الكيك 2 علب تاع دانيت ذوق شوكولا، وهذه العلبه الثالثه مع 100 غرام تاع الشوكولا. هذه راح نحتاجوها في الكلاصاج، اذا نخلوها على جهه. راح نحتاجوا نص كاس تاع الزيت، فرينه، وكيس تاع خميره كيميائيه وزن 10 غرام. اول حاجه درتها شعلت الفون تاعي على 180 درجه يسخن، وعندي هنايا لو مول تاعي دهنتوه بالزيت، غبرته بالفرينه، ونبداو الطريقه مباشره. اول حاجه نبدا بها هي اني ندير هذوك 2 بيضات. اول حاجه دائما شعلي الفوق تاعك يسخن هكذا باش تجيك العمليه سهله، بلا ما ننساو شعارك خليك في دارك، يعني اللي يخرج غير للضروره فقط. يعني الحاله ان شاء الله ربي يشافي كامل المرضى والله يرحم اللي ماتوا يعني في منزله الشهداء ان شاء الله. ندير معاهم كاس تاع السكر ونخلط هذه المقادير مع بعض. لو حسيتي ان السكر داب لك كما تقدري تستعملي الخلاط الكهربائي. ندير معاهم نص كاس تاع الزيت يقريب تخلص لي البنات، لازم نشري، معناش عارفين كامل واش راح يصرى في هذه الايام. ديجا دارونا نحضر تجول في الليل هنا في الجزائر العاصمه. الناس البليده رانا معاكم كاملين بقلوبنا، ربي يشافي الجميع يا رب. اذا ندير هذاك النص كاس تاع الزيت، خلطنا مقادير مع بعض. نزيد معاهم هذيك 2 علب تاع دانيت ذوق شوكولا. راح تجي بنينه هاد الكيكه. هاد يعني الدانيت واش راح دير؟ راح تخلي لنا يعني انه الكيك تاعنا ما يجيناش ناشف، راح يجي كانه مسقي. هذا هو الدور تاعو، نعطيه واحد الطراوه للكيك يعني بالموسكوتشو. اذا ندير 2 علب كاملين، من بعد نضيف معاهم اذا هذاك النص كاس تاع كاكاو، نزيد عليه الفرينه باش نرجعوا كاس. اذا بهذه الطريقه انا تحصلنا على كاس. نغربلو الخليط تاعنا بسم الله. نزيد مع هذاك الكيس تاع خميره كيميائيه باش نغربلو كل شيء. نخلطوا هاد المقادير مع بعض تينسجموا لنا وتختفي كامل هذيك الفرينه. يعني الكاس اللي نديروه نخلطوه ما بين كاكاو وفرينه. اذا ها هو الخليط تحصلنا عليه. شوفوا كيفاش يجي باش الكيكه تاعنا تجينا خفيفه. شوفوا حتى اللون تاعها يشهي. اذا من بعد واش ندير؟ نحكم لاسباتول، نفرغ الخليط في المول. هنا تحكمي في يعني السمك تاع الكيكه تاعك. حبيتيها هابطه كبري المول، حبيتيها طالعه صغري المول. انا حبيتها يعني ما تكونش طالعه بزاف وما تكونش هابطه بزاف، يعني تكون وسط. اذا نديرها في المول تاعنا وندخلها للفرن على 180 درجه اللي كنت سخنته قبل ما نبدا نخدم حتى طيب. ما تخلوهاش تطول بزاف، يعني الحلبيه تاع الشوكولا ما نخلوهاش تطول، غير تدخلي الموس يخرج ناشف نحيها ونرجع لكم. من بعد ما طابت نحيتها درتها في البلا اللي حنقدم فيه. شوفوا شحال جاتنا رائعه. انا ما نكذبش عليكم هذا النوع تاع الحلويات يعني هاد الكيكات نحبهم شويه هابطين باش كي تقطعيهم مثلثات يجونا بزاف شابين. اذا من بعد ما طابت حبيتيها طالعه فقط صغري لو مول وتجي بزاف خفيفه لانه ما فيهاش بزاف الفرينه. الان ندوزو للكلاصاج تاعنا. راح ندير 100 غرام تاع الشوكولا، يعني وليدي نقص منها مربع، مع علبه تاع دانيت شوكولا. اذا نديروهم مع بعض ونديروهم فوق النار تكون قليله
حتى تذوب لنا هذيك الشوكولا ونطفي عليها. درت الكسرونه تاعي فوق النار، قيس ما يسخن الخليط فقط، ما تخلوش يغلي. ذوب لنا الشوكولا، يعني نستعمل الشوكولا بالحليب، وكل وحده على حسب الذوق تاعها ودير الشوكولا اللي تحبها. اذا يذوب لنا الشوكولا نطفي عليها. بعد ما ذوبت هذيك الشوكولا نفرخها على الوجه، يعني نشوفوا الشكل تاعها شحال جانا شباب، يعني جا الشوكولا تاعنا جات تبريي. نديرها كامل على الوجه. والتزيين راح يبقى تزيين اختياري. هنا عندي شوكولا شريتها، صبت فيها يعني هاد الحبيبات الملونه، يعني الدراري يحبوها بزاف، نزين بها. يعني قطعتها قطع صغيره ونديرو تزيين خفيف. التزيين يبقى اختيار، تقدري ما تضيفي ولا شيء، فقط انا حبيت ندير هاد اللمسه هذه بالالوان. اذا نخليها تبرد شويه، يعني يشفنا شويه هاد الكلاصاج ونرجع لكم. الوصفه تاع النهار اليوم هي معنا واجده رائعه، جات بزاف بنينه. جربوها لوليداتكم هكذا باش نحو شويه يعني ديك القعده تاع الدار الناس شويه يعني تقلقت. شعارنا دائما خليك في دارك. هذيك الشوكولا اللي زدتها بالاخير مع اللاصاج سخون دابت لنا شويه، عطاتنا منظر رائع مع هذوك الالوان تاعها. اذا راح نقسم لكم منها قطعه هكذا باش تشوفوا كيفاش جاتنا. يعني شوفوا شحال خفيفه البنات، جات خفيفه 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 ريشه. على هذا نحب هاد الوصفات اللي يجوا هكذا هابطين، يعني كي تقسميها وتحطيها في طبق تقديم راح تجيك بزاف شابه. يعني كي تقدميها هكذا مثلث تجيك بزاف شابه. يعني شوفوا القلب تاعها كلها شوكولا ما فيهاش فرينه بزاف. جربي الوصفه اكيد راح تنال اعجابك. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.